1/16 شيما. دي دواسة برم، المفروض هي 2.4. دي يعني مثلا حاسس خامتها مش أحسن شيء. معانا آخر دوستين. ده مغناطيس، مسطرة مغناطيس، يعني بيتحط كده مثلا عشان الخياطة تكون مستقيمة، يعني القماش تظبط عليها. لطيفة. دي سعرها حوالي 28 جنيه 30 جنيه. دي دواسة أصلية عادية، مش عارف هي بتتفك ولا. أنا ليه اشتريت دواسة عادية رغم إن معايا؟ عشان اللي معايا فيها مشكلة. تقول لي ايه المشكلة؟ بص هنا، شايف هنا في زي حتة كده، ولا مقفولة وكمان مش مفتوحة على طول. فهنا القماش ايه، بيتحشر. مش عارف واضحة ولا لأ. اهو هيتحشر في الحتة الصغيرة دي. اهو المفروض دي يا اما مقفولة يا اما مفتوحة كده بالطول، انما هي انا مش عارف ايه الفكرة في الحتة الصغيرة دي، يمسك فيها خيط تتحشر. هنا بص دي مفتوحة غير دي. اصل هي مفتوحة يا مقفولة، انت سايبها لي بسن هيحشر القماش. ودي طبعا للأمان. الاتنين أصليين، يعني دي أصلية ودي أصلية، بس دي طبعا ما فيهاش العيب اللي هنا. دي آخر دواسة. دي دواسة جولدن ايجل أصلية. مابيليا أو للبارما برضو. دي 8 ملي، يعني دي 8 ودي 10، ودي غالبا 8 برضو، بس دي خامة ودي خامة مختلفة. ليه أنا جايب 8 هنا و8 هنا؟ ده لو انت مثلا هتشتغل حاجة كبيرة ملايات كذا بتركب دي اسهل لك، انما انت لو وسط الشغل بتركب الدواسة اسهل. يعني انت عملت حاجات متنوعة، تركيب دي بياخد وقت، وكمان ايه هتقعد تفك وتركب، او دي عايزة ايه تكون هتشتغل ملاية من اولها لاخرها. انما هنا دي مثلا شغال حاجات معينة، فانت في النص عايز تعمل حاجة ايه، مابيليا او برمة في السريع. نشوف اخر حاجتين في العلبة. دي لضامة، يعني عشان عينك ما توجعكش، تقعد تركز كل شوية تلضم ازاي. ندخلها كده في الفتحة، تسحبها من هنا، سيبها ترجع. هتاخدها معاك اهو السن بتاعها. انت بتدخلها كده، تسحبها، خلاص هتدخل الإبرة. دي آخر حاجة معانا. ده كشاف ليد برضه عشان عينك انت بتلضم وانت بتخيط، ممكن تكون الإضاءة مش أقوى شيء مش أحسن شيء.
فبتركب دي. ده مغناطيس وده الزرار. نفك كده ونجربها بعد كده ايه ننهي الفيديو. دقيقة واحدة. وده مفروض ان هو ايه مغناطيس. خامتها مش عالية طبعا، يعني بلاستيك ضعيف. دي كويسة، مغناطيس كويس، مش بطالة، بس هو السلك قصير شوية، يعني محتاج ايه يكون الكهرباء قريب من يعني قريبة من المكنة. احنا هنشوف لها صرفة طبعا تطويلة او يعني كان نجرب المشترك هنشوف يعني. دي طبعا كل الحاجات هنا هتلاقي دي كلها دواسات شيما، كل دول شيما مع التلاتة السابقين. انت غالبا كده ايه معاك كل الشيما حاليا ومستقبلا. طبعا انت ممكن ما تستعملش ده كله، انت هتستعمل اصلا الاساسية دي، وانا غالبا برضه هستعملها في اغلب الشغل. الاساسية دي زي الفل، بس الباقيين دول ايه اللي عوزتهم مستقبلا بحيث يكونوا ايه متوفرين معاك. يعني دي كل مستويات الشيما. دول البارمة دي صغيرة مثلا النقل الطرحة، ودول الكبار يعني معاك اللي هي دي 8 ودي 10. محتاج 6، ده 6 8 10 12. ودي عندك دي دواسة الكشكشة، ودي دواسة رجل غراب ممكن تستعملها مع السوستة، ودي سوستة يمين سوستة شمال اهو. يعني ممكن تستعمل التلاتة دول مع السوستة. ودي المسامير اعتقد برضو تركب على الدواسة عشان الدواسة سهل الفك والتركيب. وطبعا هي بتركب هنا، يعني هو بتركب كده وتربط. ودي بلاستيك، الخامات الخفيفة الشوفون، وبرضو في ناس بتستخدمها مع كله، فاحنا هنجربها برضو. يعني لو مع كله حلوة. دي سعرها رخيص برضو، سعرها 12 جنيه يعني مش مبلغ. وده المغناطيس، مسطرة مغناطيس اسهل من ده كله طبعا. ممكن تحط كده مع دواسة اختصاص افضل من انت تركب دي. طبعا دي اريح لو حاجات كبيرة مثلا ما هتشتغل ملايات بقى وستاير وكده، ممكن تركب ال10 او ال12 وتعيش اللحظة بس. ودي اللضامة ودينا اللمبة. ده فيديو أو معرفش سريع ولا بطيء، احنا وصلنا وقت وزيادة او ممكن اقسمه على 2. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ولو حد عنده سؤال اتفضل في التعليقات، وانتظرونا في الفيديوهات القادمة. سلام.